السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم جيت لكم فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. غنحضر معكم بغرير يعني بالطريقة ديالي وغنشاركو معكم ان شاء الله يا ربي. هنايا ندوزو للمقادير. درت زلافه ديال السميده رقيقه، كاس ديال ال force، sachet ديال الخميره ديال الحلويات، شوية ديال السكر سنيده، معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الخبز، وشوية ديال الملح على حسب الذوق. ومن بعد كنخلطوا هذا الشيء هذا وكنجيبوا الماء دافي ونخلطوا به. من بعد ما نخلطوا ان شاء الله غنتلاقى معكم. ومن بعد ما خلطتو كنحصلوا على هاد العجينة هذه. هكا كنخلطوه مزيان باش تنسجم داك المقادير اللي درنا. ومن بعد غندوز نديروه في ال Moulinex ونتلاقاو ان شاء الله. ومن بعد اخوتي كندوزو المرحلة ديال الطياب. من بعد ما خلطناه مزيان في ال Moulinex كنبدي نطيب فيه على الطريقة هذه. جربت معكم وحده باش تشوفوها ان شاء الله. انا واخا كتبان لكم المقله كبيرة، انا كيعجبني البغرير يجي صغيور، داكشي علاش درتو صغير. بهاد الطريقة هذه كنبقاو نطيبو وحده بوحده حتى كنساليو الكمية ديال العجينة اللي عندنا. ان شاء الله نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله يا ربي وتجربوه لما لا. وهنايا من بعد ما طيبته كله كيجي على هاد الطريقة هذه زوين خفيف. كنتمنى ان شاء الله تجربوه لوليداتكم وينال الاعجاب ديالهم ان شاء الله يا ربي، وبالصحه والراحة.